إلى صعلوك فارس مرشد إيران، رسالة من الملك سلمان احذر، الطفيليات يم بيت الله ممنوع، العجم قط ما تعبر الخط الأحمر. إلى صعلوك فارس مرشد إيران، رسالة من الملك سلمان احذر، طفيليات يم بيت الله ما اريد، العجم قط ما تعبر الخط الأحمر. قبل جربت حظك ويا صدام وبدي 4 وصل لاشباهكم طر، وهسه النوب جاي تخاوز وياي من ابن الشوارع منك اطهر. مكيف جايب كم جرذي وياك، عبالك على العرب بالحوث تقدر، مو بس العلاقة اقطعها وياك، لا اقدر اسول منها اكبر. اقدر هسه دز 2 ليران ويجيبونك علي من ياختك جر، واشوفك شنو وزنك حتى بعدين تتوب ولا على ابن سعود تنغر. الملك سلمان انا الوقف الطير على روس المراجل من تهزبر، اشوفك وجه ثاني بيوم القاك واخليك انت تمشي بروس تحثر. اعيد امجاز سعد بيوم اعماس واخلي ابن الوليد بنفسه يحضر. ادق رحات ايدي بمقبض السيف وعوف السيف باهل الردة ينحر. علي تودي واحد تاخذ 2، الرقبة اللي تطول وجوب تكسر. اللي يبث الفتن ويحث على الارهاب بعينش ما كبر بعيوني يصغر. طيب بس اصيرا غير انسان من يعصف بباب الريح الاصفر. نطيتك بالحبل اي كلش هواي، عبالي تصير قدها وتدفع الشر ولا.